بسم الله ما شاء الله، كما راكم تشوفوا هذو راهم يقول 10 ملايين، 10 ملايين للواحد، عطاو له 10 ملايين جمله. ما شاء الله، نقايين ونقايا وما شاء الله. لا، مازال مازال. ودراهمو مازال، كيما راهو يقول، راكم تسمعوا فيه. عطاو له 10 ملايين، بسم الله ما شاء الله. 10 ملايين، بسم الله ما شاء الله، ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله، كما راكم تشوفوا هذول يقول 11 ونص مولاهم، ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، ربي يبارك. 11 ونص، بسم الله ما شاء الله، كما راكم تشوفوا هذول يقول 85، 8 ملايين و500. سلعة تاع بلادنا هذه. 85، 8 ملايين و500، بسم الله ما شاء الله. انا في الصبح تاع خميس مليان، اليوم الثلاثاء. طيب، كما راكم تشوفوا هذول يقول 76، 7 ملايين و600. انا في السوق تاع خميس مليان، اليوم الثلاثاء. 76. طيب، كما راكم تشوفوا هذا مولاهم يقول 5 ملايين و50، 5 ملايين و50. انا في السوق تاع خميس مليانه، اليوم الثلاثاء 22 افريل. بسم الله ما شاء الله، هذو 5 ملايين و50 الف، ربي يبارك فيهم ان شاء الله. طيب، بسم الله ما شاء الله، كما راكم تشوفوا هذو 72 راه يقول، والبيعه وطالع فيهم 8 ملايين. شي قال لك مربيهم عنده في الدار، انقايه ما شاء الله تاع البلاد، ما كان لا رومانيا لا والو. بسم الله ما شاء الله، ربي يبارك. عطاو له 72 وطالب 8 ملايين، ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله، ربي يبارك ان شاء الله. تاع البلاد هذو، ما كان لا رومانيا لا اسبانيا. ربي يبارك لك فيهم ان شاء الله.